ملي حمق مولي عبارة هيا بطلع شكرا لك ماشا شكرا لك ان شاء الله يكمل بيك يكمل كل اهلك ويكلمك كل بلديتك وواصل على نفس المنوال وكي تدير باك عايز يقول لك احمي الدار فهمنا؟ ما تحكمش الدار هذه الوصية للمسيح كوزينة لا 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 دار لك كوزينة والله قاعد المولدين عطونا طبيبه ان شاء الله هاي دايره نواظر معناها راه تحيي في نفس الوقت ان شاء الله تكون لنا طبيبه اكثر من طبيبه انا في مجرد ما جيت نتاعك اولا ارحب بكم جميعا في بيتنا هذا التوفيق من عند الله الحمد لله الذي أوصلني إلى هذه الرتبة أشكر جميع من ساهم في هذا النجاح وبالخصوص والدي اللذان كان سندا لي في هذا في مساري الدراسي وأساتذتي بالنسبة لطموحاتي أنا أريد أن أكمل مساري الدراسي في الثانوية والجامعة إن شاء الله حلمي أن أصبح طبيبة خاصة في الجراحة أتمنى أن أحقق حلمي وأواصل دراستي.